السلام عليكم. بسم الله بديت، على النبي صليت عليه أفضل الصلاة والسلام. طياب اليوم سلطة المقارون، غليتها 10 دقايق، شللتها ما بارد باش تجيني مزربعة، وعلى حساب النوع تاع المقارون. درت زرودية، جلبانة، بطاطا يفورو بشوية ملح، وهذو 3 أنواع طرشي، صفر وخضر وأحمر، cornichons، زيتون. ديري من كل حاجة شوية شوية، طوماطيش كاريات، تحبي تزيدي قرعة البسباس، كل واحد واش يحب. 2 مغارف مايونيز، مغرف خردل. تحبي ما ديريش كاع المايونيز والخردل، يحبوه غير بزيت زيتون. تحبي ديري قرصة زعترة ولا فلفل كحل، تجي هايلة هايلة. خلطي غير بشوية باش la forme تاع المقارون يبقى هو هو. هنا ماشي لازم الخضرة اللي درتها ولا النوع تاع المقارون اللي عندك ديري، والخضرة اللي تحبيها زيدي ولا نقصي. انا حبيتها مزربعه، شوفي كيفاش راهي، ما غطيتهاش بالمايونيز، حبيتها تكون هكذا باينة. شبحتها بالبيض مغلي والزيتون الكحل. تحبي تزيدي ال maïs، تزيدي ال thon، تزيدي الكاشير، كل واحد واش يحب، كل واحد ومقدوره. زدت لهم هاد الانواع تاع الفينيغرات باش كل واحد واش يحب يدير. يوالم بزاف الصيف، يسلكك في الغداء ولا في العشاء، يجي هايل وبنين وسهل. ان شاء الله تسيوه وتاكلوه بالصحة والهنا. صلوا على النبي والسلام عليكم.